تقولي ده ما عندناش وما خصناش. با كان موظف في الدولة، الحمد لله كان ما محصصنا حتى من حاجة، كلشي عندنا. أنا وخواتاتي جوجات بالدار، وأختي وحدة مزوجة، خويا مزوج تا هو ساكن بوحدو، أمي ربات البيت. الحمد لله كنا كلشي عندنا ما خصنا حتى حاجة. أنا ما كانش عندي كاع الرغبة ديال القراية، ما كانش القراية تدخل ليا راسي نهائيا. صافي خرجت من القراية، ما كملتش، خرجت بقيت جالسة في الدار واحد المدة، وبديت تنمل من الدار ومن الروتين ديال الدار. وقلت للوالدة ديالي والوالدة باش ندير الدبلوم ديال الحلاقة، وخلص عليا با النيت ومشيت درتو. وملي درت باش نديت الدبلوم خدمت في واحد الصالون. داك الصالون كان كبير، تيجولي الناس اللي لاباس عليهم، العيالات اللي رجالهم ميسورين الحال وعندهم، ولا العيالات اللي خدامات مزيان. المهم داك الصالون كان في واحد المدينة معروف اللي هو كبير بزاف، اللي خدمت فيه. مهم تيجيو الكليان تنتعامل معاهم مزيان. مولات الصالون كنت عزيزة عليه بزاف، وكنت انا كنت نعجبها خفيفة في الخدمة، وانا هذيك الحلقة كانت عندي الهواية ديالي، يعني مشيت ليها ودرتها بالحب ديالي، ماشي زعما غير درتها وهاك، يعني كنت تنعطي فيها. وهذيك مولات الصالون كانت تشوفني تنخدم، والكليان ديالي كلشي تيشكرني، لدرجة كاينين شي كليانات الا ما كنتش انا تيقولوا لي حتى تجيب ابتسامة تخدم لينا. ايوا المهم بقيت بحال هكا ندوزت في هذاك الصالون عامين. واحد السيد كان حدانا، كان عنده اجونس ديال الطوموبيلات، تيكري الطوموبيلات. المهم كان ديما تيبقى حاضيني فاش ندخل فاش نخرج، ديما تيلقاني غير بوحدي، تنمشي بوحدي ونجي بوحدي. واحد النهار جا عندي ديريكت للصالون، قالوا لي البنات تكلمي الاشرف. قلت لهم شكون اشرف؟ قالوا لي هاد مول لاجونس ديال الطوموبيلات. انا كنت ما كنتش نعرف سميتو، البنات اللي قبل مني كانوا يعرفوه. خرجت عنده قلت ليه شنو خويا السلام عليكم، وقال عليكم السلام. قال لي شوفي انا راني تنشوفك من شحال هذا وعجبتيني، وانا راه باغي نتزوج، ولكن ندير انا وياك واحد العلاقه اللي غتكون خير غير تعرفيني فيها ونعرفك، نعرف الافكار ديالك وتنتي تعرفيني مزيان، وديك الساعه نتوكلوا على الله. قلت لي واخا عطيني فرصه نفكر. المهم صافي انا فكرت، جاني السيد تيبان ما بيش باقل ونقي، باقي تا هو صغير في العمر ماشي كبير ولا. صافي وافقت عليه، درت انا وياه واحد العلاقه اللي كانت نقيه، يعني كان تيمشي معايا في الطريق، نتلاقى ويوصلني ولا نمشيو نديرو قهوه. وما طولناش بديك العلاقه، واحد 3 شهور صافي وجا تقدم ليا وتزوجنا. جاو عائلته لاباس عليهم الحمد لله، ميسر عليهم الله. جاو خطبوني تزوجت بيه. الدار كانت عندهم كبيره بحال الشكل ديال فيلا، ولكن هي ماشي فيلا، المهم دار كبيره. مشيت عندهم، شرطوا عليا هو بانني ما غنبقاش خدامه، وحتى انا صافي ملي لقيته هو يعني غيكون قاد بيا وما مخصصني حتى من حاجه، قال لي شوفي انا كلشي غنوفرو لك، المهم خدمه ما غتبقايش تخدمي. قلت ليه صافي واخا. قال لي وغنعيشو مع عائلتي امي وبا. قلت ليه صافي ماشي مشكل. مشيت عشت معاهم. امو كان فيها السكر، وبا تا هو كان سكر راجل كبير. المهم كانت عندهم المساعده في الدار، وانايا غير تنطيب. الام ديالو كانت ما تتقدير حتى حاجه، كانت اصلا عندها الوزن، كانت يعني غليظه بزاف، ما كانش كاع تنوض. اغلبيه الوقت كانت تكون غير جالسه. كنت لا بغيت شي حاجه تنتشاور معاها شنو ندير، تقول لي هاد ديري وهاد ديري، لكن كانت ما تنوضش. والشبع الاخر تتشبع المساعده. ايوا صافي المهم انايا بقينا بحال هكاك. كنت مثلا الا بغيت نمشي للحمام تنتشاور مع راجلي، يعني هو المفروض اللي غنتشاور معاه الاول. تنقولي اشرف بغيت نمشي للحمام، تيقول لي ياه وسيري قوليها لامي. آه شوفي مع امي الا بغات تمشي، الا بغاتك تمشي وسير اويلي، ما علينا. تنديرها في راسي بحال ما تنفهمش. تنمشي فيه انا عند مو، تنقول لها خالتي بغيت نمشي للحمام، تتقول لي وصافي حتى العشيه وسيري، تتحيدي الغدا وتحيدي وقت الغدا وسيري. واخا ما كاين باس. دازت هادي مثلا، تنسولو اشرف فاشنو مشى شي حاجه اليوم تاكلها نطيبها لك. سولي امي، شوفي امي شنو غطيب. مشيت انا نسول خالتي شنو غنطيب، طيبي هادي وهادي. واحد النهار كاع هذيك اللي غيجيب ليا فيها التمام،
قلت ليه كنت غنمشي لدارنا، مشيت عندو قلت ليه أشرف قبل ما يمشي لخدمتو، قلت ليه أشرف راه اليوم غنمشي لدارنا. كان يسول يمي شوفي هي إلا كانت ما عندها والو ما كاين ما يدار وبسيري. مشيت جاني سولتها قلت لها خالتي بغيت نمشي لدارنا، قالت لي صافي واخا ديري لنا الغدا وسيري. انا هذاك الشيء ما عجبنيش، اي حاجه تنقولها لي تيقول لي سير قوليها لامي، واش انا مزوجه بك انت ولا مزوجه بامك؟ واخا ما علينا، ما واخا كنت ما تنحكاش على داكشي، تنقول معليش المهم راه مزيان معايا موفر ليا كلشي. هو كان مهلي فيا، اللي بغيتها تيعطيها ليا تيجيبها ليا يعطيني الفلوس نتقادى كلشي اللي بغيتها راسي. وكانوا تيسكنوا حدانا واحد الدار عمو، تما عندهم واحد الدار كبيره وتما لاباس عليها، تيسكنوا حدانا وتنجيو عندنا، مرة تيتغداو عندنا مرة تنتغداو عندهم. المهم ديما العراضة بيناتنا تيعرضوا علينا ونعرضوا عليهم. وهما كان عندهم واحد الولد في التقادة ديال راجلي، وكان ما مزوجش، ولكن كان نعمة الأخلاق، ما كانش يهز فيا كاع العين ولا يشوف فيا شي شوفة هي ماشي هي هذيك ولا. كان إلا جاو معروضين عندنا ما يهش فيا العين، وإذا مشينا عندهم كذلك ومثال ما يهش فيا العين. وانايا بحكم ديك كنت يعني قاده بالدار ديالي وتنطيب الشيوات زوينين، وعدوزتي تتشكرني قدام ديك مرات لوسها، وتيكونوا مجموعين فاش نكونوا كاع مجموعين العائله، وتبقى تقول ليها ابتسام الله يرضيه ليها، اما ما تتخليني نحتاج شي حاجه مقابله الدار طيب راه تبارك الله تطيب داكشي غزال من يدها. كان ديما تبقى تشكر فيا صراحه، وحتى شيخي كان ديما مسكين تيبقى يقول لي الله يرضي ليها راه تعاوننا ومسكينه اللي بغيناها ديرها لينا. انا واخا كنت ما تنبينش لي معايبي كاع، واخا داكشي اللي تيدير معايا راجلي ديال سولي بوي ما تيعجبنيش، ولكن ما تنبينش ليا. ايوا صافي بقيت بحال هكا، حملت ولدت واحد الوليد داروا لي السبوع. جات الوالده ديالي بقات مقابلاني حتى صحيت، تاني صافي غير فات الوقت ديالي ديال اللي خاصني نجلس صحيت نط تاني كيما العاده رحت مقابله ولدي ومقابله داري تنطيب وكل شيء. ايوا صافي مهم الحياه غادي عندنا مزيانه، كان حتى مشكل خرج لي داك الاهتمام ما كاينش بزاف، ما تيديهاش فيا بزاف راه الخدمه الدار ما تنخرج ما والو، ولكن معليش تنقول الحمد لله. مهم ما عنديش مشاكل، شي مشاكل ليا كثيره صابر على داكشي. وانت غادي تيكبر حتى لواحد النهار واحد اليوم المشؤوم اللي غيوقع ليا فيه المشكل. انايا مشيت بغيت نطيب الخبز في الفران، وطلقت الغاز في الفران وتنشعل في بريكه مبغاش يشعل ليا الفران. مشيت عند خالتي دوزتي زعما قلت لها خالتي البوطه واقيلا تسالات ديال الفران مبغاش يشعل ليا الفران. قالت لي لا بنتي ما غاتكونش تسالات، ما يمكنش يلا عمرناها ما يمكنش تكون تسالات. توير بصح يلا ما عمريناش 15 نوالي. قالت لي ورا داكشي ما غاتكونش تسالات. قلت لها وشنو؟ قالت لي سيري عاودي جربي. وانا خليت الغاز مطلق، رجعت طلقت البريكه بحال هكا شعلتها ودي باق. هادشي اللي بقيت عاقل عليه حتى لقيت راسي في السبيطار وكلشي داير بيا، امي با خواتاتي راجلي مو كلشي وجهي طايره عليه فاصمه عنقي يديا. قلت لهم شنو وقع ليا؟ قالوا لي راه طرت فك البوطه في الفران وراه الغاز في الفران وراه تحرقتي. قلت لهم وجهي شنو وقع ليه؟ وانايا كانت زوينه، كان وجهي زوين والملامح ديالي زوينه وسما ربي كان عاطيني حقي من الزين. قلت لهم وجهي شنو وقع ليه؟ قالوا لي تحرق، ولكن ما تخافيش راه حنا غنشوفوا مع الطبيبه غادي نديروا لك العمليه. وهادي بديت تنبكي جاتني واحد الهستيريا وتنغوت. جابوا لي الفرمليه قالت لي واحد البنات تهدت. المهم عاوتاني ملي فقت قلت لهم والو بغيت نشوف وجهي، قالوا لي ما يمكنش راه دابا ديري لي فاصمه. بقيت واحد الشهر في السبيطار بحال هكاك. كل ما بغات يجي عندي راجلي تفي المي مقابله يعني خواتاتي مساكنات ما خلونيش بوحدي نهائيا. ولدي ديك الساعه راه عنده عامين. واحد النهار قلت لهم والو تجيبوا لي ولدي نشوفو. قال لي راجلي راه ما يقدرش يجي يشوفك انت في هاد الحاله كنتي والو توحشتو بغيت نشوفو. جابوا ليا فين جابوا ليا ولدي صافي شافني وبدا تيحوت تيقول لي ملي هادي ماشي ماما، وتخلع مسكين وداوه وانا بقيت تنبكي تاني وتن جاتني ديك الهستيريا تاني تنقول لي مولدي ما غيبقاش يبغيني.
صافي أمي تتقول لي غير صبري بنتي راه غنديرو لك من بعد راه يحيدو لك الفاصمة وتصحي نشوفو نديرو لك شي عملية. ايوا نهار غيحيدو ليا الفاصمة وغتشوفو وجهي مبقاش فيه والو، كلشي خسر، تحرقت منه بزاف، كلشي مشى ليا، وجهي تكرفس وخسر بزاف، مبقاش فيه كاع الملامح. صافي علموني باش غنخرج من السبيطار. جا راجلي قلتها ليه، قالها لمو، وهي تجي مو النهار اللي غنخرج فيه من السبيطار. جات مو، كانت معايا امي انا، جات قالت لي شوفي يا بنتي، قالتها لمي هي الاولى، قالت لي شوفي دي ابتسامه عندك، راه ما كاينش اللي غيقابلها عندي انا، وانا راك شتيني ما تنوض ما والو، ديها عندك حتى تصح. قالت لها امي من طبيعه الحال بنتي راني غنديها عندي حتى تصح وحتى نشوفوا شنو غنديروا ليها. صافي انا قالت لي امي راه غنديك، قلت ليها سكت ما نقول ليها. مشيت عند امي، كريس تاني عند فطارنا شهر، مرة تيجي عندي راجلي ما بقاش كيف ما كان، غير مرة ولدي كيس معاه، تنقول يجيب لي ولدي تيقول لي راه بغاش يجي عندك، هاكلك انتي ماشي ماما، ما عرفكش، ما بغاش يجي. وانا فاش تيقول لي بحال هكاك عام تنزيد نتعذب. ايوا صافي بقيت واحد المدة حتى لواحد النهار وهي تجي عندنا عدوزتي، جات جلسات بحكا، شافتني لقاتني باقا كيف ما هنا، وهي تقول لي ها شوفي ابتسام بنتي. قلت لها شنو خالتي؟ قالت لي اشرف راه ما قادش باش يجي يقولها لك، هو انا جي راسلني انا. قلت لي وشنو؟ قالت لي راه قالك صافي يعني انايا ما بقيتش قاد باش نعيش معاك بحال هكا وهذا مبالغو. قلت لي ياك حالتي شنو درت ليه؟ هذا هو دربي، انا شنو درت ليه؟ يا كان هاد الحراق وكان بسببكم. قالت لي وهادشي اللي كتب الله ما عندنا ما نديرو، المهم هو راه قالك ما نقدرش وهذا. قلت له قولي واخا بصحتك، هادشي كامل اللي صبرت معاك وهادشي كامل اللي ما كنتيش تديها فيا وهذا وهذا وهذا، في الاخر ملي وقع لينا هاد المشكل صافي دهتيني. ايوا قالت لي هادشي اللي كاين. ايوا صافي قالت لها امي مرحبا. قالت لي تنقول لك الحميله حنت راسي يهزهم واليه بنتي، انا غنهزها وغنقوم بيها. وصافي وصلت وقت المحكمه، جاتنا الدعوه، مشيت تقابلت معاه، صافي ما طلعت منه حتى حاجه. صافي قلت ملي لاحني وما بقانيش ما عندي ما ندير، قلت ما عندي ما ندير حتى بشي حاجه يعطيها ليا. صافي طلقت الطلاق، عطاني داكشي اللي خرج ليا القانون، ولكن ولدي ما بغاش يعطوه ليا، قالوا لي هو ما باغيكش، ما عندنا كيفاش غنجيبوه لك بسس. وصافي بقى معاهم، وانا كان الحرقه اللي بقات فيه هي ولدي خاصني نجيبو لعندي بأي طريقه. وفاش كنت انا في الصالون كنت مصاحبه مع واحد البنت، كانت صاحبتي مزيان، كانت مسكينه كانت تجي عندي فاش وقع لي المشكل وهذا. وجات عندي واحد النهار، وهذاك النهار اللي جات عندي فيه كانوا غيجيبوا لي ولدي انا باش يشوفني، طليقي كان غيجيب ولدي باش يشوفني. ملي جابني تاني وانت فيه دخلت يعني شاف ولدي بحال هكا حاضر، تيغوت تيقول لي هادي ماشي ماما، لا بغيت نمشي انا هادي ماشي ماما ماشي ماما، وتيغوت هو تيغوت وما بغانيش، وانا تنبكي نبكي نبكي نبكي. امي مسكينه تتبكي، خواتاتي تيتبكاو، هذيك صاحبتي مسكينه بدات تبكي، وبقى فيها بحال هكاك الحال، بقى فيها ملي شافتني بحال هكا وشافت ولدي، وهي تمشي عند هذيك. المهم صافي بقات معايا، ملي مشيت قالت لي بسلامه تنعاود ترجع عندك. مشيت عند السيده اللي كنت خدامه عندها في الصالون، وقالت ليها ابتسام راه حيت خبارات هي المشكل وقع ليا. قالت لي راه عرفتي ديك الحركه اللي تحركات وراه وجهها كاع خسر، وولدها راه جابها يشوفها وجابوه باش يشوفها وما بغاش يشوفها، قال لي تيبكي وتيقول ما هادي ماشي ماما. قالت لي وشنو دابا الحل؟ قلت لها خاصنا نعاونوها. قالت لي صافي انا غنمشي عندها ونهضر معها. واحد النهار وهي تجي عندي هذيك السيده مولات الصالون، قالت لي شوفي انا ما نساش داكشي اللي كنتي دايره في الصالون وكيفاش كنتي تتحافظي الكليان وتتخدمي، والكليان كامل كان تيبغيك وكان تيجي على حسابك. دابا حنا غنوقفوا معاك انا وراجلي، راجلها كان طبيب. قالت لي غنوقفوا معاك، قلت لها بحال هاش؟ قالت لي غنشوفوا شي جمعيه ونديروا لك تجميل لوجهك، بعدا هكا غير شويه باش يتقاتلك. وفعلا مسكينه مشات لشي جمعيه وداروا لي شدوا لي رانديفو مع الطبيب ديال التجميل، واحد المصحه معروفه في الدار البيضاء. صافي ومشيت ودرت التجميل، وبدا شويه وجهي ماشي رجع كيف ما كان، وانما بعدا شويه قادوا لي واحد شويه فيه. اما يدي قالوا لي حتى من بعد، حتى يدي تحرقوا بزاف. صافي المهم داروا لي التجميل لوجهي.
لا ماشي ضرورية دقة واحدة، حصات ومرينا غير اختصرت ليكم. اما راه دازت واحد المود تا شي 6 شهور، وانا في ديك العمليات ديال التجميل كل مرة تيديروا لي وحدة، حتى شوية تقاد ليا وجهي. صافي ملي شوية تقاد ليا وجهي، ولدي صافي ولا تيجيبوا ليا ولا بغاني ولا تيجلس معايا. حتى لواحد النهار تا جا تيدق واحد السيد في الدار ديالنا، شكون ما شكون خرجت عنده الام ديالي عرفاتو، ولد اهم راجلي. شوف سبحان الله العظيم، حتى جا قال لها راه بغيت نشوف ابتسام واش ممكن ندخل. قالت لي مرحبا ولدي دخل. تا مسكين شافني جا مقدي وداكشي الديسير وداكشي لولدي، شافني قال لي راه كل مره تنبغي نجي عندك ولكن ما تنقدش، ولكن اليوم راني نزعمت وقلت ضروري ما نجي نشوفك. صافي شافني مسكين هو لقاني في الساعه دات شويه العمليه ودار شويه بحال وجهي بدات شويه تيتقاد ليا، بقى هضر معايا وقال لي ما كانش انا اشرف يدير معاك هادشي وعلاش وحشومه، وانت كنا تنشوفوا كيفاش تتعاملي معاهم وكيفاش دايره في الدار وكلشي كان عليك، كان عليه ما يديرش معاك بحال هكا. ها انت دابا درتي العمليه ووجهك تفقعت مالك شنو؟ قلت لا لا فينا هو وجهي ما تبقات كاع كتير، بالعكس راه باقي كيف ما كان. قال لي لا لا الحمد لله، قال لي راكي وليتي مزيان، حيت كان نجيو عندي السبيطار هو وعائلته شاف مولاي في الاول. ايوا صافي المهم قلت ليه، قال لي شوف انا جيبا نهضر معاك في واحد الموضوع. قلت ليه بحالاش؟ انا قلت لك مكره راجلين طريقي زعما اللي راسل باغي يتدخل بيناتنا، كنتي اني رافضه قطعا. قلت لي شوف الا كان شي موضوع تيتعلق باشرف بلا ما تجبدوا ليا، صافي هذاك السيد ما عندي ما ندير به. صافي ملي تخلى عليا في الازمه ديالي وملي خسر ليا وجهي، واخا لو كان نبقى غير انا وياه في الدنيا من قبل. قال لي لا انا ماشي الاشرف، انا الموضوع تيهمني انا. قلت ليه بحالاش؟ قلت ليه بحالاش هاد الموضوع؟ قال لي شوفي انا راه فاش كنت تنجي وتنشوف كيفاش تتعاملي معاهم وكيفاش الشقه تبارك الله تتشقاي ثيابك كان زوين وراه كنتي تتعجبيني، وش نقول الله يا ربي كون لقيت غير شي بنت الناس تكون بحال ابتسام. انا ما عمري ما شفتك شي شوفه اللي ديما كنت نشوفك بحال اختي، ولكن كنت نقول في خاطري يا ربي عطيني شي مرا بحال ابتسام اللي تتعامل مع الام ديالي بحالك ومع الاب ديالي ومعايا انا كيفاش كنتي تتعاملي معاه، وموفره الاشرف كلشي اللي بغاها كنتي تحضريها ليه. يعني راه ديما كنت نتمنى شي مرا بحالك. وانت انا ولد عمي ملي طلقك وما بقاش مكتاب لك معاه العيشه وهذا، انا بغيت نتزوج بك. قلت ليه كيفاش؟ قال لي قال لي انا بغيت نتزوج بك و... وبغيت نعيش معاك. قلت لي ولكن انا شوف حالتي. قال لي انا ما تيهمنيش هادشي، انا يا كنت عارفه كيفاش كنت قبل وكنت شايفه كيفاش كنت قبل، دابا ما تيهمنيش واخا بقى لك هادشي، وانا راه غنبقى معاك ان شاء الله حتى تولي بخير. غنبقى ندير لك في العمليات ديال التجميل حتى تولي مزيانه. صافي قلت لي واخا عطيني واحد المهله تنفكر مزيان ونتشاور مع والديا. صافي مشى هو، قال لي باش ما كنجيو عيط لي في التليفون وقول لي شنو. قلت ليك ما غتوقع شي مشكل بينك وبين دار عماك ولا هذا؟ قال لي انت ماشي سلوكك في هادشي، انت غير وافقه عليا وهادشي ماشي سلوكك فيه. مشى فاش مشى قلت انا الام ديالي لخواتاتي لا تيجي امي شوف بنتي الا كان باغي كدوي الناس وها هو جا عندك وجات لهنا عندك وشايفك كيفاش انتي وليتي وبغاك توكلي على الله سيري تزوجي، وراه ولدك ديك الساعه خلوه لك راه تعيش يعيش معك، ما خلوش لك راه عند بويه راك غتبقي تشوفيه ديما. با تا هو فاش جا قالتها ليه امي قال لها الا بغات انا ما نزيدهم غير الخير. نقول لها صافي الا بغات تزوج بيه قولي مرحبا. صافي جاو هما جاو مع والديه، واخا ما بغاونيش في الاول ولكن من بعد راه تقبلوني وبغاوني. جاو خطبوا درنا العقد. قال لي انا راه عندي بارتما ديالي راه نمشي نسكن فيه، راه ما غتسكنيش مع والديا. وانا فعلا كون قال لي تسكني مع والديا ما كنتش غنوافق. صافي ما بغيتش داكشي اللي وقع ليا في الاول يعاود وقع ليا تاني. صافي مشيت معاه عشت معاه في دارو، الحمد لله كان من اطيب خلق الله، تيتعامل معايا مزيان. مع ولدي تا وديتو معايا، تعامل معايا مع ولدي اللي خاصها ولدي يجيبها ليه، واخا باه كان تيعطيه النفقه ديالو تيتقدى ليه د الحوايج وداكشي، ولكن تا هو كان مهلي فيه وتيتعامل معايا انا مزيان. عمرو ما حسسني بداك النقص ديال التشوه اللي عندي في وجهي ولا قال لي شي حاجه.
واخا وجا ولا عادي، ولكن ما رجعش ليا كيف ما كان في الاول. بقاو لي غير يديها، داني تا هو لعند الطبيب وقال لي غندير لها العمليه ليديها، ودرت العمليه ليديها والحمد لله تما شويه ما بقاوش كيف ما كانوا، وهو عمرنا ما حسسني بشي حاجه الحمد لله. تيتهلا فيا مزيان، تيشد ليا خاطري. فاش تجيني بحال هكا تنبقى نبكي وتنشوف حياتي كيفاش ولات، تيبقى معايا مسكين حتى تيسكتني ويصبرني ويقول لي دابا ترجعي كيف ما كنتي. ودابا تاني راه يعاود يدير لي واحد العمليه لوجهي في تركيا، والحمد لله صدق ليا احسن من الراجل ديالي اللي داني فيني وبكلشي ليا. هذا مسكين هو قبل عليا و... والحمد لله تهلا فيا. ودابا راني حامله، وقالت الطبيب قال لي عندك بنيه، وهو فرحان وعائلته ولاو تيبعوني. ولكن عمرني ما شفت عائلة الطليق الاول ما تنتلاقاش بيهم، وتنحاول باش ما نتلاقاش بيهم. الا كانوا هما في شي عراضه ولا هذا ما تنمشيش انا. صافي والحمد لله دابا رانا عايشه بخير مع راجلي، غادي نولد بنيه ان شاء الله. تعاو معايا يكون كلشي بخير على خير. وهذه هي قصتي جيت حكيتها لكم. اللي ما داروش معايا راجلي داروا ليا ولد عمو، تهلا فيا الحمد لله ودار ليا العمليات ودابا رجعت مزيان، وراني عايشه انا وياه وحاطه في عينيا. اللي بغاها تندير هادي، ما تنحسوش بشي حاجه من النقص الحمد لله. موفره ليه كلشي، معيشه السعاده. تيقول لي انا هاد السعاده اللي تنعيش فيها دابا ما حال واش كنت نعيش فيها كنت نتزوج بشي وحده اخرى. ايوا هذه هي قصتي جيت حكيتها لكم، والسلام عليكم.